السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنحل النهاردة إن شاء الله تمارين على كلمات الوحدة السادسة. أول واحدة بيقول the company has an accountant to do the company space. يا ترى skills ولا achievements ولا counts ولا loses؟ الإجابة تبقى accounts، يعني الشركة لديها محاسب يجري حسابات الشركة. تمام. رقم 2 طارق is not employed by the computer company, he is a space worker. يا ترى freelance ولا free ولا busy ولا vacant؟ طبعا الإجابة تبقى freelance worker. طارق is not employed، طارق مش متعين في شركة. تمام. he is a space worker، فهو عامل حر، عامل حر. طبعا كلمة free يعني حر، تمام، لكن هنا المعنى مختلف. free يعني فاضي او حر ما عندوش حاجة، تمام. لكن هنا freelance يعني ايه؟ شغال، يعني بنتكلم على وظيفة ولكن حرة. تمام. كلمة busy عكسهم كلمة vacant يعني شاغر، يعني ما نقول مثلا vacant jobs يعني وظائف شاغرة. رقم 3 It is good to do space exercise so I go running every day. Every day يا ترى gradual ولا regular ولا dull ولا custom؟ الإجابة تبقى regular، تمارين منتظمة. يعني من الجيد أن تجري تمارين أو تمارس تمارين منتظمة، لذلك أنا بجري كل يوم، ف every day ماشية مع regular. لكن كلمة gradual يعني تدريجي، أنا مش محتاجها هنا خالص طبعا عشان everyday. كلمة dull يعني ممل. طبعا احنا كلنا عارفين custom يعني ايه، اللي هي العادة المجتمعية. رقم 4 بيقول منال has to finish the work tonight because there is an important space tomorrow morning. يا ترى end line ولا speed line ولا start line ولا deadline؟ أكيد الإجابة deadline يعني موعد نهائي. يبقى منال عليها أن أو يجب أن أو ينبغي أن تنهي عملها الليلة، لأن لديها موعد نهائي محدد أو مهم غدا في الصباح. رقم 5 Hamdi is very tired because he decided to space 2 new projects at work. يا ترى take off ولا take on ولا take in ولا take down؟ الإجابة هتبقى take on يعني يتولى مسؤولية أو مهمة. يبقى حمدي متعب جدا، يكون متعب لأنه قرر أن يتولى مسؤولية أو يدير مشروعين في العمل. تمام. طبعا كلمة take off يعني مثلا لو جبنا take off بالنسبة للطائرة يعني تقلع، بالنسبة للهدوم يعني بتخلع الملابس. تمام. بالنسبة للحياة المهنية وكده يعني الحياة بتاعتك بتنجح، الحياة المهنية بتنجح بعد إنجاز وهكذا. تمام. take in يعني يستوعب أو يفهم. take down لو جت مع البوليس معناها إيه؟ arrest يعني يقبض على شخص. ولو جت مع النوتس اللي هي الملاحظات يبقى take notes down يعني يدون الملاحظات. تمام كده. رقم 6 My father will be late home today because he has a meeting with an important space. يا ترى comment replacement sale client؟ الإجابة تبقى client يعني عميل. يبقى أبي سيكون متأخر اليوم أو هيرجع البيت متأخر النهاردة لأن عنده اجتماع مع عميل مهم. رقم 7 Your brother is very space, he likes talking to everyone he meets. يا ترى sociable social ambiguous dull؟ الإجابة هتبقى sociable يعني شخص اجتماعي، يبقى أخوك ده اجتماعي بيتكلم مع كل اللي يقابله. كلمة social يعني اجتماعي ولكن ليس شخص اجتماعي، يعني ما بيتكلمش مع السوشيال هنا. يعني نقول لها علاقة أو له علاقة بالمشكلات الاجتماعية، مثلا نقول social problems مثلا. تمام. يبقى له علاقة بالمجتمع مش اجتماعي، مش شخص اجتماعي يعني. ambiguous يعني مبهم أو غامض. dull يعني boring يعني ممل. تمام. رقم 8 أو number 8 The United Nations is an important space that works all over the world. company department organization section؟ الإجابة تبقى organization. The United Nations الأمم المتحدة هي منظمة هامة والتي تعمل في جميع أنحاء العالم أو شتى أنحاء العالم. رقم 9 Before the start of the new year
The teachers work together to space a school timetable. Make, do, get, run. timetable يبقى make a timetable. قبل بداية العام الدراسي الجديد فإن المدرسين بيعملوا معا لكي يكتبون أو يصنعون أو أيا كان يجدون. مثلا نقول مثلا بيحط الجدول زي ما بنقول احنا يحط الجدول. تمام. رقم 10. Some graduates think that it is harder to space work today than it used to be. يا ترى make, do, get, run. بعض الخريجين يعتقدون أنه من الصعب أن تحصل على عمل. يبقى هنا عايز تحصل على عمل وليس do work. مش بيعمل عمل هنا، تحصل على وظيفة. Before I start revising I always space a revision plan. Make, do, get, run. خلي بالك هو بيتكلم عن plan مش revision، يبقى make a plan. تمام. revision دي كلمة زيادة يعني خطة مراجعة، يبقى make a revision plan. هتقول I always do revision يعني أنا دايما بعمل مراجعة. تمام. يبقى revision لوحدها لو الكلام عليها بناخد do. تمام. رغم ان في بعض اللهجات او في ناس بتستخدم make مع revision مفيش مشكلة، بس احنا خلينا في المنهج. تمام. يبقى do revision make a plan. رقم 12. My friend Mona spaced really well in the test last week. Made, did, got, ran. ده عندك هنا well يبقى did really well. أبلت بلاء حسنا. تمام. 13. Sammy spaced a lot of work last night but he still didn't finish his homework. يا ترى made, did, gave, ran. الإجابة تبقى did. طيب سامي عمل كتير يعني عمل حاجات كتير قوي last night الليلة اللي فاتت but he still didn't finish ولكنه لا يزال لم ينتهي من واجبه. طب يا مستر احنا خدنا did هنا في work وهنا خدنا get. طب ايه الفرق؟ هنا يحصل على وظيفة لكن هنا يفعل او يؤدي عملا. تمام. فرق كبير. رقم 14. How much money did Farida space when she was working in the bank last year? يبقى الإجابة هتبقى يا ترى pay ولا do ولا get ولا run. هتبقى get. تمام. يبقى دي فلوس حصلت عليها فريدة لما كانت بتشتغل في البنك السنة الماضية. رقم 15. When I was young my mother often spaced me from my brother to stop us from arguing. Separated, ignored, divided, shared. الإجابة تبقى separated يعني فصلتنا. يعني لما كنت صغير أمي كانت غالبا ما بتفصلني عن. الفكرة في كلمة عن اللي هي from هنا لأن ignored يعني تجاهل. divided هنقول قسمتنا. طب ماشي يعني ايه قسمتني عن أخويا؟ لا مش جاية. ولا shared شاركتني عن أخويا. يبقى الإجابة separated فصلتني عن أخويا. to stop us لكي توقف أو توقفنا من النقاش أو المجادلة. رقم 16. Adil's job is very space. He is a firefighter and his work is often very dangerous. يا ترى الإجابة stress, stressed, stressing, stressful. هتبقى الإجابة stressful يعني مجهد. يبقى وظيفة عادل دايما مجهدة يعني تساوي tiring كده بالظبط. tiring مجهدة. بس هنا بنتكلم عن الضغط اكتر والتوتر فيها مش tiring لان tiring يعني قريبة من التعب الجسماني لكن هنا نفسي توتر ضغط. he is a firefighter فهو رجل اطفاء and his work وعمله is often very dangerous وعمله غالبا ما يكون خطيرا. 17. The sport team has a good space between people who are fast and people who are strong. Account, balance, scale, weight. الإجابة تبقى balance توازن. يبقى الفريق الرياضي لديه توازن جيد ما بين الأشخاص السريعون والأشخاص الأقوياء. تمام. كلمة scale يعني ميزان وتنفع معنى تاني يعني صعيد أو مستوى. يعني مثلا جات لك في الترجمة مثلا يقول لك على كافة الأصعدة. تمام. يبقى تقول on all scales. رقم 18. Tamer never goes on a plane. He space from a fear of flying. Feels, fears, suffers
astonishes. الإجابة تبقى suffers يعاني من. تامر لا يذهب بالطائرات، يعني ما بيركبش طائرات نهائي لأنه بيعاني من خوف الطيران أو فوبيا الطيران. طب ليه ما اخترناش fears؟ لأن ببساطة fears ما بتاخدش أصلا حرف جر، زائد لو ما فيش حرف جر هنقول fears the fear أو fear the fear، مش جاية. يعاني من خوف أو من فوبيا. كلمة astonishes يعني معناها يذهل، أو astonishes هنا يعني إيه؟ يندهش. تمام. رقم 19 The teacher gave us all a space. Mine was to interview for students. يا ترى task ولا profession ولا position ولا work؟ واضح جدا إجابة تبقى task يعني مهمة. المدرس ادانا كلنا مهمة بتاعتي. mine يعني تساوي my task was، بس هنا اختصر فقال mine. تمام. mine was بتاعتي كانت إني أعمل مقابلة مع 4 طلاب. رقم 20 In the north of Europe some people become ill in winter because there is a space of sunshine. يا ترى leak lack lake leaking؟ الإجابة تبقى lack يعني افتقار لشيء أو نقص شيء أو عجز شيء. تمام. في شمال أوروبا بعض الناس يمرضون في الشتاء لأن هناك افتقار أو نقص لشروق الشمس أو أشعة الشمس. كلمة leak و leaking يعني تسريب، وكلمة lake معروفة يعني بحيرة. رقم 21 بيقول You should space the number of sweets you eat. They are very bad for your teeth. يا ترى limit ولا mark ولا increase ولا develop؟ الإجابة تبقى ببساطة limit. ينبغي عليك أن تحدد عدد الحلوى التي تأكلها. They are very bad for your teeth. فهم ضارين أو سيئين لأسنانك. رقم 22 After our walk in the mountains I space really tired. يا ترى suffered feared relaxed felt؟ هتبقى felt. تمام. الإجابة تبقى felt. بعد ما تمشيت في الجبال أو ما بين الجبال شعرت بأني متعب. خلي بالكم felt بعدها إيه؟ صفة. بعدها إيه؟ صفة. عكس العربي. في العربي أقول شعرت بالتعب، يعني نقول اسم. تمام. لا، بعد felt بالإنجليش صفة. رقم 23 Are you coming to football space after school؟ يا ترى lecture exercise training scene؟ الإجابة تبقى training. هل انت هتيجي تمرين الكورة بعد المدرسة؟ واضح ان في تمرين بيروح له كذا عدد. تمام. ففي تدريب. لكن exercise يعني تمرينات رياضية او للياقة البدنية. تمام. واحنا قلنا الفرق ما بين exercise و training في الحتة دي، ان training بتبقى تدريب لماتش او لشيء هيعملوه. تمام. هيلعبوه. لكن exercise حاجة انت بتعملها باستمرار او بانتظام، مثلا زي الجري الصبح والحاجات دي بنسميها exercise. تمام. لترفع اللياقة البدنية عندك في جسمك. رقم 24 I can't phone my mother because she is space work. الإجابة for ولا at ولا with ولا of؟ الإجابة تبقى at. أنا مش هقدر أتصل بمامتي عشان هي في الشغل. رقم 25 Please space me to buy my cousin a present or I will forget. Tell remember remind forget. Remind. Please remind me لو سمحت فكرني إني أو ذكرني إني أشتري لابن عمي هدية وإلا هنسى. 26 My grandmother isn't well. She often space from headaches. Feels suffers fears relaxes. الإجابة هتبقى suffers عشان في حرف جر from. تمام. My grandmother جدتي مش بصحة جيدة. خلي بالكم هنا well صفة معناها ليست بصحة جيدة. صفة على بعض كده معناها ليست بصحة جيدة. she often هي غالبا ما تعاني من الصداعات، يعني عندها صداعات متكررة. 27 Your father reminds me space a famous actor for in at of. الإجابة تبقى of. في تعبير على بعضه اسمه remind me of بتفكرني بحد.
تمام. يبقى باباك بيفكرني بممثل مشهور. 28 The school library is available space that English class today for about with of. الإجابة تبقى for the school library مكتبة المدرسة تكون متاحة لحصة الإنجليزي النهاردة. تمام. هنا يبقى من أجل، يبقى for. ترجمة حرفية. 29 When you make the cake you need to separate the white of the egg space the yellow. for from at in الإجابة تبقى from. لما تعمل كيك محتاج انك تفصل بياض البيض عن الصفار. يبقى يفصل شيء عن شيء separate والشيء something وfrom حرف الجر. 30 The plane is taking space soon in at off on الإجابة واضحة جدا تبقى off. ليه؟ لأن الطائرة ستقلع قريبا. يبقى taking off take off ستقلع. 31 People who work long hours often suffer space stress. احنا اتفقنا ان السفر بتاخد حرف الجر from يعاني من. يبقى الناس اللي بتشتغل ساعات طويلة بتعاني من التوتر او الضغط. 32 He says his legs will space after that long run. Feel, break, repair, suffer. الإجابة تبقى suffer. هو يقول إن رجليه هتعاني بعد الجري الطويل ده، يعني هتؤلمه يعني. تمام. ممكن أقولها will ache ستؤلمه برضه. 33 نقط me to buy a newspaper on the way home or I will forget. remind, tell, remember, forget نفس الكلمة خدناها قبل كده. remind me فكرني ذكرني إن أشتري جريدة وأنا مروح أو في طريقي إلى المنزل وإلا هنسى. 34 Although she does not have time for much space she is very healthy. training, exercise, race, camping. يبقى الإجابة هتبقى exercise لأن احنا بنتكلم عن تمارين شخصية للياقة البدنية. تمام. بالرغم من إن هي ما عندهاش وقت لتمارين كثيرة إلا أنها بصحة جيدة. 35 You can space your own timetable. احنا قلنا timetable بياخد make يبقى make. تمام كده. تقدر تنظم أو تكتب أو تعمل جدولك بنفسك. 36 I'm only space a few hours of work a day. I'm only doing, getting, running, making. الإجابة تبقى doing لأننا بنتكلم هنا على أداء عمل وليس وظيفة وليس الحصول على وظيفة getting. تمام. 37 Freelance workers have to space their own accounts. Go, help, make, do. الإجابة هتبقى ببساطة do اللي احنا خدنا تعبير على بعضه do accounts يعني يجري حسابات. يبقى العمال يعني هنا العمال الأحرار يعني اللي بيعملوا مع نفسهم يعني من غير شركة. تمام. have to لديهم أو هنا مش لديهم هنا مضطرون أن do their own accounts يجروا حساباتهم بنفسهم. 38 The problem with being a freelance worker is that you do not always space regular work. Confirm, get, run, make. الإجابة تبقى get. المشكلة بالنسبة للعامل الحر هي أنه أو أنك لا تحصل على عمل منتظم دائما. 39 It can be hard to space money and look after my family. Do, run, win, make. الإجابة تبقى make. إنه من الصعب أن تصنع مالا أو تحقق مالا أو تجني مالا وفي نفس الوقت تعتني بعائلتك. تمام. رقم 40 The space of this dictionary is to help Chinese students who learn English. Conclusion, purpose, cover, result. النتيجة تبقى purpose يعني غرض أو هدف. يبقى الهدف من هذا القاموس هو أن يساعد الطلاب الصينيون لأن يتعلموا اللغة الإنجليزية. رقم 41 We all space the way our neighbor has brought up the children very well. Oppose, hate, admire, disapprove.
الإجابة هتبقى admire. كلنا بنعجب بالطريقة اللي جارنا ربى بيها أولاده كويس جدا. كلمة oppose يعني يعارض، جاية منها كلمة opposite، و hate يعني يكره، و disapprove عكس approve يعني يستحسن، يبقى هنا ايه؟ لا يستحسن. 42 The restaurant has become well known under the new space. Management head section organization. الإجابة هتبقى management. The restaurant المطعم أصبح معروفا تحت الإدارة الجديدة. رقم 43 Universities space the country with highly qualified young people. يا ترى offer provide introduce give. الإجابة تبقى provide يعني يمد أو يوفر. فهنا الجامعات توفر أو تمد الدولة بشباب مؤهلين بطريقة عالية. تمام. رقم 44 The price of the holiday space flight hotel and taxes consists encloses includes contains. الإجابة تبقى includes يعني تشمل، يبقى سعر الأجازة يشمل رحلة الطيران والفندق، إقامة الفندق يعني، والضرائب. رقم 45 I am sure that my father won't space me go to Luxor and Aswan alone. License, permit, allow, let. الإجابة تبقى ببساطة let. واحنا قلنا ان let و allow نفس المعنى، الفرق ان allow بتاخد بعد المفعول به to. allow me to go أو let me go. يبقى أنا متأكد إن بابايا مش هيسمح لي إني أروح الأقصر وأسوان لوحدي. 46 He felt very space after his holiday. He had a really lovely time. Relax, relaxation, relaxed, relaxing. احنا اتفقنا ان felt بعدها صفة، يبقى هنا relaxed. على فكرة relaxing صفة برضو، ولكن مريح، يعني مش محتاج هنا أنا شعرت إني مريح، لا شعرت إني مرتاح يعني. تمام. يبقى he felt very relaxed. هو شعر بأنه يعني هنا مرتاح، أو بمعنى أصح هنقول مثلا شعر بالراحة بعد أجازته. he had اللي أو هنا هو كان عنده a really lovely time يعني قضى وقت جميل جدا. 47 All hotel guests are asked to give their names, addresses and space. Money, occupations, children, cars. الإجابة تبقى occupations يعني وظائف أو أسماء الوظائف. يبقى كل ضيوف الفندق طلب منهم أن يعطوا أسمائهم، عناوينهم ووظائفهم أو أسماء وظائفهم. 48 A journey on the underground space at least 3 pounds. Costs, pays, takes, gives. الإجابة تبقى costs تكلف. يبقى الرحلة في المترو بتكلف على الأقل 3 جنيه. تمام. 49 The referees space the time of each competitor to declare the winner. Recorded, set, broke, spoke. الإجابة هتبقى recorded سجل. يبقى الحكام سجلوا الوقت لكل متنافس حتى يعلنوا الفائز. طب ليه ما اخترناش كلمة set؟ كلمة set يعني يظبط الوقت، مثلا وقت جهاز يعني set the alarm مثلا تظبط المنبه، set the watch تظبط الساعة، وهكذا. تمام. لكن هنا بيسجل الوقت لكل واحد. رقم 50 The hospital space the number of visitors a patient can have. يا ترى recognize, marks, identifies, limits. الإجابة تبقى limits يعني يحجم. يبقى المستشفى حجمت عدد الزوار اللي ممكن يزوروا المريض. طبعا هنا number of visitors who a patient can have. المفروض فيه who هنا، بس احنا حذفنا ضمير الوصل لأننا بنتكلم عن مفعول به. رقم 51 You can space them for advice by phone or email. يبقى الإجابة هتبقى contact ولا conduct ولا connect ولا communicate. هتبقى واضحة جدا contact. انت تقدر تتواصل معاهم for advice للنصيحة أو المشورة بالتليفون أو الإيميل. 52 The manager said that we would space on 3 main topics at the conference. Affect, neglect, focus, tell. الإجابة تبقى focus يعني يركز،
يبقى المدير قال أننا سنركز على 3 مواضيع رئيسية في المؤتمر conference. رقم 53. The final match of the cup was watched by over 50,000 spectators. دي واضحة قوي. spectators يبقى الماتش النهائي للكاس تم مشاهدته بما يزيد عن 50,000 مشاهد. طبعا كلمة جانجس يعني عصابات، concerts يعني حفلات موسيقية، bands يعني فرق موسيقية. رقم 54. I was still asleep when the space clock went off. أنا كنت ما زلت نائم لما المنبه انطلق أو رن، يبقى alarm clock. رقم 55. At our bank we insist on high standards of customer space, service, task, sale, product. الإجابة تبقى service يعني خدمة. في البنك بتاعنا بنصر على مستويات عالية من إرضاء العميل أو خدمة العميل service. رقم 56. Father always tells us not to space him while he's working. Admit, interrupt, neglect, corrupt. الإجابة هتبقى interrupt. يعني بابانا دايما بيقول لنا ما نقطعهوش في الشغل أو هو بيشتغل بينما هو يعمل. كلمة admit يعني يعترف، neglect يهمل، تساوي ignore بالظبط أو قريبين من بعض. corrupt يعني يفسد، وجاية منها كلمة corruption اللي هو الفساد. 57. Could you give me the space for that chocolate cake? List, remark, recipe, recall. الإجابة تبقى recipe يعني وصفة. يبقى ممكن تقول لي الوصفة بتاعة الكيكة دي. Number 58. One of the electricians fell off a space and broke his leg while fixing the ceiling lights. Ladder, stair, step, lift. الإجابة تبقى ladder يعني سلم خشبي أو سلم متحرك، يعني مش شرط يكون خشبي. واحد من الفنيين الكهربائيين fell off. كلمة fell off يعني سقط من على، تمام، أو سقط من، تمام. يبقى هنا مفيش حرف جر اسمه from. fell off هتقول fell off a ladder, fell off a bike وهكذا، تمام. يبقى سقط من على السلم المتحرك وكسر رجله بينما كان يصلح الايه الأضواء السقف، تمام. رقم 59. Space is the sport of carrying specially shaped pieces of metal that weigh an exact amount. Golf, boxing, wrestling, weightlifting. الإجابة تبقى weightlifting يعني رفع الأثقال. هو الرياضة لحمل قطع معينة لها شكل معين أو مخصوص من المعدن والتي تزن كمية أو وزن معين، تمام. كلمة wrestling التي هنا silent. wrestling يعني المصارعة. boxing اللي هو الملاكمة. golf اللي هو لعبة الغولف. 60. It took 10 space over 2 hours to put out the fire. Doctors, detectives, firefighters, inspectors. الإجابة تبقى firefighters. يعني إنها استغرقت من 10 استغرقت أكثر من 2 ساعة لرجال المطافي 10 to put out حتى يطفئوا النيران. Number 61. My doctor advised me to go to the space as often as I can to lose weight. Gym, pitch, court. الإجابة تبقى B اللي هي gym، تمام، اللي هو الجيم، تمام. يبقى الدكتور نصحني إني أروح الجيم أو صالة الألعاب الرياضية as often as I can يعني بقدر المستطاع حتى أخسر وزنا. كلمة جيم الأولانية يعني حجر كريم أو جوهرة أو شيء بالغ للجمال، تمام. كلمة بيتش يعني أرضية الملعب الخضراء اللي بيتلعب عليها الكورة، تمام. كورت يعني ملعب، خاصة ملعب تنس مثلا أو باسكتبول، ملعب مقفول كده، تمام. رقم 62. Everyone's working extremely hard to space the deadline of the project. يا ترى meet ولا see ولا get ولا make؟ الإجابة هتبقى meet. في تعبير على بعض اسمه meet the deadline يعني يلبي الموعد النهائي، تمام. يبقى كل واحد فينا شغال بجد للغاية حتى يلبي الموعد النهائي للمشروع.
63 I always spend enough space time with my children at weekends. Quantity, press, quality, busy. الإجابة هتبقى quality time. ونخلي بالنا من التعبير ده quality time لأن جه في الامتحان التجريبي السنة اللي فاتت فقال نقط of time يبقى quantity of time. تمام quantity of time. تمام ليه؟ لأن في of يبقى خلي بالك تعبير كلمة الوقت المخصص للأحباب أو العائلة أو الأصدقاء اسمه quality time. مفيش حاجة في النص ولا of ولا غير of. تمام يبقى أنا دايما بقضي وقت أسري أو وقت مخصص للأحباب والأسرة مع أطفالي. يبقى هنا للأسرة بقى يبقى وقت مخصص للأسرة مع أطفالي في نهاية الأسبوع أو أجازات نهاية الأسبوع. رقم 64 This week's magazine has some space on healthy eating. يا ترى taps, tapes, tops, tips. tips يعني نصائح. تمام وتنفع اللي هو الزيادة في الفلوس اللي بتديها لحد في مطعم وهكذا اسمها tips. تمام يبقى this week's magazine مجلة الأسبوع ده لديها بعض النصائح لإيه؟ للأكل الصحي. 65 Teachers and students are giving out copies of the new space on the first school day. يا ترى column ولا timetable ولا system ولا lesson. الإجابة هتبقى timetable. يبقى المدرسين والطلبة بيعطوا إيه نسخ للجدول الجديد في بداية أول يوم دراسي. رقم 66 After the climb all the climbers were really space exhausted exhausting exhaustion. الإجابة هتبقى exhausted يعني منهك. يبقى بعد التسلق المتسلقون كلهم كانوا منهكين جدا. 67 The workers spaced some water to the paint to make it thinner. Added, took, removed, developed. الإجابة هتبقى added يعني أضاف. العامل أضاف بعض المياه إلى الطلاء حتى يجعله أخف. thinner هنا مش أرفع يعني هيخففه شوية خفيف. تمام يبقى كلمة thin ليها معنى تاني يعني خفيف زي مثلا هنقول thin soup اللي احنا خدناها في أوليفر تويست اللي هو شوربة قليلة خفيفة كده ما فيهاش حاجة. تمام 68 One of the advantages of this job is the space working hours rough, tough, strict, flexible. واحدة من مميزات هذه الوظيفة أكيد يبقى حاجة كويسة يبقى flexible working hours لأن كلمة strict و tough و rough تقريبا نفس المعنى. 69 World نقط are honored for winning medals in the Olympic Games. Fans, spectators, athletes, gamers. الإجابة athletes لاعبو القوة العالميين يكرموا في أو لكسب الجوائز أو الميداليات في الألعاب الأولمبية. 70 She has space from nightmares since the accident. Suffered, endured, tolerated أو affected. الإجابة هتبقى suffered يعني تعاني من. تمام الكوابيس nightmares يعني كوابيس منذ الحادثة. كلمة endured يعني تحملت تساوي tolerated وكلمة tolerated ليها معنى تاني زي تساهل مع أو تسامح و affected يعني تأثر. تمام وبكده نكون خلصنا ال vocabulary on unit 6. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.